مساكم الله بالخير اذا كان مساء، وصبحكم الله بالخير اذا كان صباحا. طبعا اخواني، عندنا هذا البيت اليوم الله يعمره، عندنا صالة مفتوحة كلها سيراميك، صالة هي مع المطبخ، وان شاء الله نكملها لكم والعمل ينال اعجابكم. هسه حاليا جاي نرش بالطابوق، وان شاء الله الدور ناخذ وزن، نصب الليزر مالتنا ان شاء الله، نطلع لكم الوزن ونراويكم اول باول ان شاء الله. وين مصورنا الكاميرا؟ خلينا نراويهم الصاله. هاي احبائي، هاي عندنا الصاله مكون من 11 متر تقريبا طول مالته، وهذا عندنا المطبخ من هذا القاطع المطبخ ولهناك. هاي جوا الدرج. هذا القوس مال المطبخ حبايب قلبي. ان شاء الله من نكملها نراويكم تفاصيلها، وان شاء الله العمل ينال اعجابكم. وهسه حاليا جاي نرش بيها، الماي شوي شو قام يخربط ويانا، انقطع ما ادري شنو. وهسه اخواني اجانا الماي ان شاء الله، ورشينا هاي الصفحة، راح ننصب عليها ان شاء الله الليزر مالتنا، وان شاء الله هاي الصالة نحولها من والى، لان الطابوق بنيان قديم، وما اسولف لكم على التراب والوساخه اللي بيه. هسه تشوفونها شكل، وان شاء الله من تكمل تشوفونها غير شي حبايب قلبي. هسه اخواني قعدنا الليزر مالتنا ان شاء الله على هاي الصالة صورتها لكم. وزنها ان شاء الله. تعال تعال مصورنا يا حبيبي. هسه عندنا 30 سنتيم، 31 ونص، هذا الوزن المضبوط. هي السيراميكا 30 سنتيم، 30 يعني الأرضية مالتنا هنا راح تقعد ربع من الباب. إن شاء الله من نكمل لكم الوزن هم نصور لكم الشغل أول بأول. اخوانا هذا الليزر مالتنا وزناه، تعال اراويكم شغله. تشوفون جاي يشوفون الخط الاخضر والخيط، خليت همينه خيط وياي فرد نوع نوع الخط الاخضر. شوف الضم والتحميل نوعه، شوف من فوق ما ادري مبين عندكم ما ادري لا، نوعه له من فوق الله وكيلكم 4 اصابع، 4 اصابع تحميل من فوق، ومن جوا هذا شوفوا من جوا نوعه هذا اصبع واحد من جوا. يعني هسه بنا هذا بس بدي اعرف من الصباحيات اليوم ليش هيك ما تخاف الله هذا بنيانك؟ لكم الوزن مالت الصاله مصورنا على هاي الصفحة. هذا عندنا الوزن الليزر، قرب لهم هذا الوزن الليزر حل واحد. تعال هاي الصفحة الثانية، هاي الصفحة الثانية طبعا هاي لان الليزر مخلينا صفح. شوف على الحل، حل واحد تمام. من هنا صورة تحميل مالتها مزيانه. قبانه، تعالي صورنا قبانه العدسة. ان شاء الله العمل هنا اعجابكم اخواني. تعالي هنا، هذا كله الليزر جاي خط واحد من هنا عندنا. هذا القبان همين، هذا القبان. ما شاء الله ما احكي لكم عن التحميل يا اخواني. تعال لنا مصور نشوف هاي الصفحة. شوفوا وياي تفضل. هاي من جوا سنتيمين تحميل، تمام، سنتيمين على السيراميكا وتنوع من فوق. تفضل حبيبي 5 سنتيم، يعني ادري بنيان هذا ما يصير هيك يا اخوان يا البناية. تعال احنا نشوف هاي الصفحة، هاي الصفحة العزيزة الحمد لله سنتيم ونص تحميل سيراميك، سنتيم ونص. بس ندش الصفحة لا رحمه الله. اليوم اخواني شغلنا على هاي الصفحة، هاي الصفحة شغلنا ان شاء الله. هاي نصبنا ليزرنا هنا، الليزر عندكم واضح ان شاء الله. هذا الحل. الحل الشاقولي همينه، الخط الشاقولي. ونكملها ان شاء الله نصورها لكم. وهسه حبايبي الحلوين كملناها هاي الصفحة مالت الدرج. اخواني متابعيني انتهت هاي الصالة، كملناها ان شاء الله. سيراميك للسقوف، هاي امام انظاركم. طبعا اخوان هذول البيبان انا قاعدتهن بيدي، لان اللي يجي يقعدهن ما يطلعهن ويا السيراميك، هم لازم مرات تفلش وتقعد، فقلنا خلينا نقعدهن بيدي انا احسن. ان شاء الله العمل ينال اعجابكم. هاي عندنا هنا طبلة مال طعام، وهذا ديكور فوقها فاصل بين المطبخ وبين الصالة. تابع القصات مال الدقم مال الكهرباء كلها نسق واحد، قصات مال سبور لايتات كلها من نسق واحد، القلوبات. صور لكم المطبخ، هذا المطبخ. طبعا بعد بس الشربت ما شربتيها. هذا الديكور طعمناه بأسود. عندنا هذا منور هم طبقناه سيراميك. وهذا حمام داخلية. عندنا حمام خارجية همين راح أصورها لكم. هاي حمام خارجية على نفس التصميم مال ذيك الحمام. إن شاء الله العمل ينال إعجابكم. مع تحيات أخوكم وخادمكم الزوير أمجد الفتلاوي. أرجو من عندكم الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الإشعارات لمدة أي شيء أصوره جديد تشوفوه. في أمان الله أحباب قلبي.